الاب والابن والروح القدس الاله الواحد امين. امين. علي بركاته ورحمه امين. صح 31 آية 25. لأن رويت النفس المعينة وملأت كل نفس زائدة. مرة ثانية. لأني رويت النفس المعينة وملأت كل نفس زائدة مجدا للتاريخ الكتير. المرة اللي فاتت خدنا حاجة اسمها الشخصيات الضعيفة نفسيا، فاكرين؟ حد فيكم كان حاضر؟ طيب. النهارده عايزين ناخد حاجة اسمها العلاج بتاع الشخصيات دي بقى، أو بنسميها أهداف الإرشاد أو الخدمة الفردية. إيه هي الأهداف من الإرشاد أو الخدمة الفردية؟ لما حد يجي يقول لي أنا عايز أقعد معاك آخد مشورتك أو آخد رأيك في موضوع، أو أروح أفتقد حد وأسأل عليه، إيه الأهداف اللي تبقى في بالي عايز أوصلها له؟ يعني لازم يعني يبقى عندي هدف من قعدتي مع الشاب أو الشابة. لو أنا خادمة وجات معاك خادمة تاخد رأيي في حاجة، أو مخدومة جات تاخد رأيي في حاجة، بنت في الخدمة يعني، لو أنا خادم ابني ياخد رأيي في الخدمة، لازم يبقى عندي في ذهني أهداف. لأن هتبقى قاعدة زي ما قاعدة مع أي واحد صاحبه، أو هي قاعدة مع أي واحدة صاحبتها، مش هيطلع مستفيد أو متأثر من القعدة دي. الصوت واصل؟ يعني شوية. فمهم قوي اللي جاي ياخد رأي ده يطلع بمسج، يطلع برسالة، يطلع بتغيير في حياته، يطلع متغير. كل الشخصيات اللي خدناها المرة اللي فاتت لو تفتكروا، اللي هي شحات الغرام ودواسة الأرجل والشخصية الحساسة زيادة والشخصية التعبانة والشخصية تنبيع موقوتة والشخصيات اللي خدناها المرة اللي فاتت كلها، هي جاية تطلب إرشاد ليه؟ إن أنا تعبان. واحد حساس زيادة وحاسس حسيته دي تعبان وتعبان الناس اللي حواليه. حد بينفجر في الناس وحاسس مش عارف يسيطر على مشاعره، فعايز يتعلم ازاي يغضب بدون ما يخطئ، بتعبير معلمنا بولس في رسالة أفسس: اغضبوا ولا تخطئوا. حد تاني حاسس ان هو يعني متداس عليه زيادة وهو فاكر ان له تواضع، بس بنقول له خلي بالك ده مش تواضع، ده صغر نفس. كل دول جايين ياخدوا إرشاد. أو حد تاني عنده قرار مصيري في حياته، واحدة عايزة تعمل تخش كلية معينة، عايزة تخطب ولا عايزة تتخطب، ولا واحد عايز يغير حاجة في حياته ولا ياخد قرار مهم في حياته، بيحتاج يقعد مع خادم يثق فيه وبيحبه عشان ياخد مشورته. فلازم يبقى عندنا. اتفضل. انا قلت حاجة؟ حضرتك المرة اللي فاتت لسه ممكن يقدمها. حضرتك المرة اللي فاتت حكيت لنا، ضربت لنا مثل باللي شغال عند حضرتك في المستشفى والمديرة بتاعتها زعقت معاهم وانفجرت فيها وكده. دي مش شخصية سلبية يا دكتور، أنا شايف إن ده طبيعي. كتر الكبت بيولد الانفجار، صح؟ فدي ما تبقاش سلبية يا دكتور. ليه حضرتك؟ أنا مش موضوعنا النهارده. هي أنا كنت بتكلم إن الكبت، فاكرين لو المرة اللي فاتت قلت حاجة كده؟ قلت إن في حاجة اسمها ريبريشن اللي هي الكبت. أنا معلش أنت خرجتني بره الموضوع بس عشان أجاوب على سؤال. بيبقى يا اما الريبريشن ده اللي هو الكبت، يا اما بيعمل حاجه اسمها ديبريشن اللي هي الاكتئاب، يا اما بيعمل انفجار. الاثنين دول اسلوبين على التعبير عن المشاعر بطريقه سلبيه. الاكتئاب ان انا بكتم في نفسي فيجي لي قولون عصبي وتروح لي المعده وصداع ملوش سبب وراسي تشد وعضلاتي مش عارف ايه وظهري يوجعني وابقى متضايق. والانفجار ان انا ممكن تبقى انت بتستعملني بقالك فتره طويله وتقول لي فجاه انفجرت فيك بدون سبب، او كنت محوش من زمان لان مش بعرف اول باول اعاتب او اوقف اللي قدامي عند حدودي. فالاثنين دول اسلوبين مرضيين. وده اللي انا كنت بقوله المره اللي فاتت، ده اسلوب مرضي للتعبير عن المشاعر، ان انا انفجر في حد. لكن لو انا لما بتغلط فيا بقول لك ايه؟ لماذا تلطمني بلغه السيد المسيح؟ انا كده مش بعمل حاجه غلط، من غير ما اغلط ولا اتنرفز ولا اتخطى حدودي. انا بس بديك حدود في اول باول
عشان اعمل حدود للتعامل، يعني سواء كنت رئيسي او مرؤوسي لازم نعمل حدود بيننا وبين الناس في التعامل. لما بلاقي حد يجي يدوس عليا وبيسكت، حد يجي ده بيدوس عليك ويسكت، يدوس عليك ويسكت، يدوس عليك ويسكت، بيستمر يدوس عليا، يبقى انا العيب فيا ان انا ما عملتش حدود وبوصل لمستوى من الانفجار او لمستوى من الاكتئاب. بس انا اسف اني خرجت بره الموضوع. فاللي بيجي لنا عنده مشاكل عايز مني حلول، بس انا مش المسيح لكل مجد، انا ما عنديش حلول لكل المشاكل، لكن انا عندي اهداف من قعدتي مع المشير ده او طالب المشوره ده او الانسان التعبان نفسيا او اللي عايز ياخد قرار مصيري في حياته او المجهد او بتاع. في حاجتين مهمين قوي عايز ابتدي بيهم، حطوهم في بالكم، واربع حاجات تانيين عايزهم يبقوا هما الاتجاه بتاعنا. دول لازم يتعملوا كأهداف للإرشاد. اللي بيجي يقعد معاك في الإرشاد بيقول في علم النفس إن في حاجة اسمها التفريغ النفسي. يعني إيه تفريغ نفسي؟ عشان تفتكروا أقول لكم تشبيه بس ما تتقرفوش. لما واحد بيلعب يقعد 3-4 أيام عنده إمساك، وبعدين بركة صلواتكم كده ربنا إيه؟ يفكها لكم. شعوره ده إزاي اللي فيك بره يعني؟ يا سلام، كنت تعبان وارتحت. ده بيسموه تفريغ فيسيولوجي. حد زي حضراتكم كده طفس صام 55 يوم وليله العيد راح واكل شوكولاته على كفته على فراخ على لحمه على لبن على جبنه، وبعدين ايه كان راجع من الساعه 12:30 واحده، كان بقت 1:30 2 تعبان دخل ينام، فيجي في الساعه 4 الصبح يحس ان في حمو ونار وحاجه قايده وحاجه قفشه وحاجه، يصحى يعمل ايه؟ انتوا بتعرفوا الحاجات دي بس انا عشان طول النهار عايش فيها فما بعرفش منها. احنا طول النهار في العيادة المركزة العينين يا بتعمل من فوق يا من تحت. انتوا بالنسبة لكم الموضوع ده جديد. فده يسموه ايه؟ تفريغ، بس تفريغ فيسيولوجي بقى، تفريغ عضوي يعني. معدة بتتفضى او قولون بيتفضي. لكن في حاجة اسمها تفريغ نفسي. الشاب او الشابة اللي بيجي يقعدوا مع حضرتك او حضرتك هو جزء من اللي انت بتعمله كأهداف إرشاد انه لقى حد يفرغ له مشاعره. يقولوا مشكلتنا في هذا الزمن صرخه كلنا بنصرخها مش لاقي حد يسمعه. يقولوا في القرن 21 المرض اللي منتشر قوي قوي عند الناس هو ان كل واحد حاسس بالوحده رغم كل الزحمه اللي احنا عايشين فيها. العالم تحول الى سوق كبير قوي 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 قوي، بس كل واحد عايش لوحده. دوشه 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 دوشه، بس كل واحد حاسس بالوحده فيه. فما بيلاقي خادم حلو او خادمه زيكم كده يديله قلبه، يديله عقله، يديله اهتمام، يبدأ يعمل ايه؟ تفريغ نفسي. يبدأ يحكي لك عن مشاكله من هو صغير ومشاكله وهو بيبي وتربيته، وبابا كان بيفرق بيني وبين اختي، وبابا كان بيحب اخويا اكتر مني، وانا طول عمري انا وماما مش مرتاحين، وانا اصل انا عمري كل ما دخلت موضوع يفشل، وانا حاسه ان ربنا ما بيحبنيش، وانا حاسه ان انا اوحش واحده، وانا حاسه ان انا مش عارف ايه. يعمل ايه؟ فرغ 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 زي ما انت كده ليله العيد ايه؟ تصحى الساعة 4 الصبح تفرغ. تصحى الصبح تقول جعان، يقول لك يا ابني لسه انت هضمت، وما يعرفوش اللي حصل بالليل بقى انك بتنظف المسار عشان ما تتلطش. يقول لك كلت الاكل ورميته في الحمام يا مش عارف ايه، وراح مطشي لك قلمين او شبشبين. فانت بتحاول تفتن فتلاقي ايه؟ واحد فاك كده. فجزء كبير من هدف الارشاد هو التفريغ. عشان كده مهم قوي انك يبقى عندك حاجه اسمها فن الانصات. عندك في محاضره من المحاضرات اللي هتاخدوها مش معايا يعني بس مع خدام اخرين يعني، اسمها كيف تحب الاذنيك. ازاي تسمع حاجه اسمها الاكتف ليسننج. تسمع بشغف وتسمع باهتمام، توصل رساله انت تسمعه انك متعاطف معاه وعايش معاه. يسموها توحد في المشاعر. انت جاي متضايق وانا بعيش نفس المشاعر، فتحس في حد بيحبك قوي وحاسس بيك. تقول انا كتير اسمعها من شباب يقول لي انا حكيت الموضوع ده مش عارف لماما والبابا والواحد صاحبي، بس ما حسيتش لحد فاهمني زيك وحد حاسس بيا زيك. ليه؟ لان انا بقفله رساله ان انت يعني انا حاسس بالكلام ده وعشت مشاعرك وعشت اللي انت بتفكر فيه وبفكر زيك، فيفرق تحس براحه نفسيه كده. فاول هدف من اهداف الارشاد هي التفريغ، انك بتفرغ شحنه سلبيه من ابنك مليان شحنات سلبيه. تاني حاجه الكراكيب دي فيها علمة نفس صينيه، كل حاجه بقت صيني حتى علم النفس.
صدقوني حتى علم النفس دلوقتي انبغ ناس فيه في العالم الصينيين، زي ما كل حاجه ميد ان تشاينا حتى علم النفس ميد ان تشاينا. ففي عالمه نفس صينيه الفت كتاب كده ترجم لعده لغات منها اللغه العربيه اسمه عبوديه الكراكيب. بتقول ايه؟ هو نظريه قديمه بس هي وضحتها بطريقه جميله يعني تتفهم للعامه مش للمتخصصين. بتقول ايه؟ اقول لكم عشان نقرب الفكره. عارفين بيوتنا المصريه، تخش بيت مصري من بيوتنا لو تخين شويه ما تعرفش تعدي، مزنق ومكركب وحاجات فوق الدولاب وحاجات تحت الصندره وحاجات مش عارف ايه. تلاقي فرده شبشب مثلا تقول له ايه دي؟ يقول لك بس في الفرده بتاعته ضاعت من 13 سنه بس احنا شايلينها. طب شايلها ليه؟ يقول لك ان شاء الله تلاقي لو من 13 سنه. تلاقي تيتا مثلا شايله المستنكر بتاعها وهي في الحضانه. طب ليه يا تيتا شايلاه؟ ذكرى. مش عارف واحد ايه مش عارف لوح ازاز مكسور تقول له عامل ايه؟ يقول لك ينفع مش هيضر. فتلاقي بيوتنا ايه مليانه كراكيب. الست قالت ان في مسافر بره او دخل بيت اجانب حتى عايشين في مصر تحس انهم غلابه بالنسبه لهم، بيوتهم فاضيه. ما عندهمش اللي عندنا ده خالص. الدولاب فوقيه فاضي وتحتيه فاضي وجواه فاضي. انت عشان تجيب حاجه من جوه الدولاب بتدفس نفسك وتطلع انت وحظك يعني البلوزه ولا القميص اللي يطلع انا مش عارف ايه اللي هيطلع لان مش شايفه جوه فيه ايه. وماما تتزعق وتقول لك وضب دولابك ولا وضب دولابي وكنت تقول لها ما متوضب زي الفل اهو. الشغلانه اللي احنا عايشينها. فيقولوا نفوسنا كنت معاك فنفوسنا بس انا مش قبل بقى ايه ايد الماشيه وشده. فعبوديه الكراكيب يقولوا ان احنا نفوسنا زي دوالبنا وزي بيوتنا كده فيها كراكيب. تلاقي حد من صغره بيتشحن سلبي في المدرسة، بيسمع كلام سلبي سواء اضطهاد ليه كمسيحي أو مثلا سواء إنه حد بيهينه، مدرس استقصده، حد قال عليه كلمة وحشة. في البيت كلام جلد ذات طول الوقت، أنت مش نافع، أنت مش فالح، يبقى تعالى أعمل بيديه على قبري اللي مش عارف إيه. الكلام اللي إحنا إيه نسمعه من صغرنا ده. يبقى قابلني لو فلحت. فتلاقي إيه الواحد بيستف جواه شرائط سلبية، عمال كراكيب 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 كراكيب، فتعمله ايه؟ تقزيم نفس، صغر نفس. انت وظيفتك في علم النفس بقى او راجل بتدرس علم نفس وهتعمل ارشاد انك تفرغ هذه الكراكيب. يجي يقول لك اصل انا مكروه جدا، يقول له لا مين قال ان انت مكروه؟ انت ماشي اصحاب؟ يقول لك لا ده انا اصحابي كتير اهو. انت اهو في اصحاب بتحبي. يقول لك بابا وماما، يقول لك لا بابا وماما هم عصبيين وما بنعرفش نتفاهم مع بعض بس انا عارف انهم بيموتوا فيا. هو يا عم في ناس بتحب تفرغ يقول لك اصل انا حاسس ان انا قليل وسط اصحابي عشان هم جابوا مش عارف ايه وهم اشتروا ايه وهم عندهم ايه. مين قال ان قيمتك في مشتريات او في لبس او في ساعه او في موبايل؟ مين قال كده؟ يقول لك انا يعني حاسس كده. اقول له صلح بقى، فضي الكراكيب فضي. بس وانا صغير دايما حاسس ان بابا كان بيميز اختي عني. يقول له اختك دي عندها كام سنه؟ يقول لك اصغر مني ب8 سنين. يقول له يعني دي طفله بالنسبه لك، يعني لما يجيب لها شوكولاته عايز يجيب لها شوكولاته؟ لا مش مسألة شوكولاتاية بس كان بيدلعها. طب ما حبيبي عشان هي طفلة وانت كبير. فرغ كراكيب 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 بتكركبك جوه النفس. وده ساعات انتوا بتلاقوا نفسكم ايه، واحد صاحي من النوم يوم كده يقول له مالك؟ يقول لك متضايق. يقول له في حاجة حصلت؟ يقول لك لا. طب متضايق ليه؟ يقول لك مش عارف. بتحصل كتير معانا. ليه؟ معلش انا راجع على الجرح. ليه بيحصل كده؟ لان انت في كراكيب جواك انت برميها جوه في العقل الباطن وانت خلاص فاكر نفسك نسيتها، لكن هي عماله ايه؟ زي لوح الازاز وفردة الشبشب والحاجات اللي احنا فاكرينها خلاص اترمت، لكن هي مكركبانا بيتنا، مكركبانا دوالبنا، مكركبانا فوق وتحت ومش عارف ايه. في نفوسنا البشريه كده الكراكيب كتير قوي، تلاقي كراكيب في حياتك وكراكيب في فكرك وكراكيب في ذهنك وكراكيب في تربيتك، كركبت جوه نفسك خلاك زعلان من غير سبب، اتنرفز من غير سبب، متضايق من غير سبب. توصل ببعض الناس تجيلهم اضطرابات من النوم، قليل ما ينامش كويس، مشدود باستمرار، مش عارف يركز في المذاكره، مش عارف يركز في حاجه، شكاك في الناس، لكن كل ده جاي من الكراكيب. لما يبدا يطلع شريط حياته قدامك كده وتبدا تنظف كده ده محتاج يترمي، ودي فكره غلط. في حاجه اسمها كوجنيتيف ثيرابي اللي هو تعديل معرفي، هو عنده فكره عن حاجه مغلوطه انت بتصلحه عنها. وحاجه اسمها بيهيفير ثيرابي اللي هو علاج سلوكي، فانت بتعالجه عن طريق المعرفه، بتصلح معارف افكار غلط، بتقول له لا بابا ما بيكرهكش،
لا انت مش اقل من غيرك، لا انت مش وحش زي ما انت شايف نفسك كده، لا انت مش فقير، لا انت مش غبي، لا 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 لا، انت بتصلح له افكار بتكركبها جوه ذهنه من طفولته. والحاجه الثانيه انت بتزرع جواه سلوك جديد بقى. طب تعالى نتعامل مع ماما بطريقه ثانيه، انت طول عمرك انت وماما ند ونقل، لما تيجي نتعامل تغيري انت اسلوبك مع ماما وشوفي رد فعلها ايه فتره. نجرب شهر شهرين كده، هنفضل في خلاف طول عمرنا مع ماما. انت كبرتي كفايه ان يبقى في وفاق شويه بينك وبين ماما، مش هنفضل طول عمرنا في مشاكل. لما تيجي نفكر نغير سلوكنا احنا، طب ما هي مش عارف ايه، ولا انا ماليش دعوه بماما، انا بكلمك انت. يبقى بنعمل تغيير سلوك يؤدي برضه التغيير في الكراكيب الموروثه، ان ماما دي بتكرهني، وماما دي دايما عصبيه، وماما دي ما بتعرفش تتفاهم معايا، وماما دي عايزه تمشي كلامها. لما نغير السلوك شويه نلاقي ماما كمان رد فعلها اتغير، وتلاقي الدنيا بدات تتأثر. فخلوا بالكم ان انت في الارشاد النفسي بتعمل تفريغ بتنظف كراكيب، دول مهمين قوي. احنا كده ما حليناش مشاكل لسه. يعني اللي جالي عايز يتجوز ولا عايز يهاجر ولا عنده مشكله في بيته ولا عنده زعل من حد ولا حب ولا طلشي ولا كان بيحبه والبنت ما سابته ولا هي كانت بتحب واحد وبعدين حب صاحبتها، كل ده انا ما حلتش المشكله. بس انا عملت ايه؟ حليت تقريبا نص المشكله بان انا فضيت له نفسه، وان انا فضيت شويه كراكيب، عدلت شويه فكر غلط، اسلوب غلط، اصلحه. الحاجات المهمه بقى كارشاد مسيحي ده بيعملوه بتوع علم النفس او بتوع كونسلنج. يعني دلوقتي في كل العالم خصوصا امريكا في حد بيبقى كونسلر، يعني ايه؟ يعني مرشد او مشير. ده بيعمل ايه؟ ده بيدرس، ده ملوش دعوه بالمسيحيه يعني. ده بيساعد، بيسموه سايكولوجي. يعني حتى في الجامعه الامريكيه دلوقتي بيتخرجوا في حاجه اسمها سايكاتري وحاجه اسمها سايكولوجي. سايكولوجي يعني واحد دارس علم نفس يشتغل في الارشاد، وحد دارس سايكاتري اللي هو الطب النفسي اللي هو يكتب دواء ويعالج. والاثنين لازم يشتغلوا مع بعض. يعني لو حد حالته مزمنه لازم ياخد دواء ويقعد مع حد دارس علم نفس عشان محتاج يعدل له في افكاره وفي اسلوبه. فده كله بيعملوه. كل حد لو قعد مع مرشد حتى مش مسيحي هيفرق ويديله الكراكيب ويعمل له كوجنيتيف ثيرابي وبيهيفير ثيرابي ويصلح له الامور. لكن لما يقعد معانا بقى كخادم مسيحي بعمل ارشاد مسيحي، ايه اللي يميزني بقى؟ الشويه اللي فاضلين بقى عايزين نتكلم عن الاربع نقط دول. انا لازم ابعت 4 رسائل لكل واحد بيقعد معايا في الخدمه. لازم اقول له انت محبوب، ولازم اقول له انت مهم، واقول له انت هايل، واقول له انت موهوب. معظم المشاكل اللي هتجيلنا بتتحل ب4 مفاتيح دول. لان اللي بيجي لنا بيقولوا في علم النفس ان المصدر الجذري بتاع معظم المشاكل النفسيه هي صغر نفس. الانسان اللي عنده ثقه في نفسه انسان بيتحل جزء كبير قوي من المشاكل. فانت لما بتزرع جوه ال4 حاجات دول انت بتديله ثقه ثانيه في نفسه، فهو بالتالي المشكله اتحلت. يعني اللي مثلا ما توفقتش في ارتباط هي كل مشكلتها انها حاسه بعدم ثقه في نفسها، وحاسه انها قليله عشان كده سابها، وحاسه ان هي مش ما ينفعش انها يعني بيشاف حد احسن منها فحاسه صغر نفس. اللي سقط في سنه دراسيه حاسس ان هو فاشل، وان هو اللي نجح كان احسن افضل منه، وان هو اقل منه في الذكاء او في القدرات. اللي حصل له مش عارف مشكله ايه، حاسس برضه اللي ما توفقش في وظيفه او في انترفيو او مش عارف ايه. كله بيدي سورس على صغر نفس. طبعا في تفاصيل كتير بس احنا كغير متخصصين يكفي ان احنا نحاول نرفع النفس ب4 حاجات دول. اول حاجه انت حاجه قبل ما ابتدي كمان التفاصيل، اوعى يجي لك حد تقول له احنا دارسين فيقعد قدامك كده تقول له انت محبوب، انت هايل، انت مهم، انت موهوب. لا، دي رسائل بنسميها رسائل غير مباشره. عارفين القط قاتوا والفأر راتوا والنهر يضع عندهم ريفروا. رسائل غير مباشره. يعني ايه رسائل غير مباشره؟ يعني انا مش بقولها دايركت كده، لا ده انا ببعتها كرسائل في نص الكلام وباسلوب بعمله وحاجات هنحكيها دلوقتي. فاوعى تديها كرسائل مباشره ان انت تخش لحد تقول له 1 2 3 4. ممكن من آيات من الكتاب المقدس. ممكن بكذا طريقه زي ما حضرتك بتقولي، بس انا هنتكلم في التفاصيل. فاول حاجه بس انا عايز تاخدوا بالكم منها ان دي رسائل ايه؟ غير مباشره، مش رسائل مباشره. مش هيجي يقف معايا يقول له 1 2 3 4. لا، انا مش بسمع. دي علاقه حب وعلاقه يعني لازم احس بلمسات كده ان انا مش بمثل او بفتعل يعني. اول حاجه انت محبوب. معظم اللي بيجي عنده مشكله حاسس انه مكروه من ربنا ومكروه من الناس.
ليه انا فشلت او ليه عييت او ليه التجربه دي حصلت او ليه سقطت في سنه او ليه؟ لان ربنا بيكرهني وكمان بابا وماما دلوقتي قرفانين مني وكارهيني وزعلانين ان انا سقطت. فدايما اللي بيجي لنا اللي عنده مشكله ان هو حاسس بانه مش محبوب. طب انا ازاي ابعت له هذه الرساله؟ يحكوا عن الشيطان دايما يسموه ايه؟ المشتكي. مش اسم مشهور على الشيطان؟ الشيطان بيعمل حاجه مشتركه. كتر خيره يعني. بيشتكينا احنا لربنا وبيشتكي ربنا لينا. يعني انا لما اقع في تجربه يقعد يقول لي ربنا ما بيحبكش، ربنا نسيك، طب اشمعنى انت يحصل معاك كده؟ طب ما اشوف زمايلك حصل معاهم ايه ده؟ يروح لربنا يقول له ده هو ما بيجدد، ده هو بيعمل، ده هو بيعمل ايه؟ يعني سوسه من ناحيتين. سوسه ناحيه ربنا وسوسه ناحيه شكرا. وسوسه ناحيتنا احنا. فانا وظيفتي بقى ان انا خادم ربنا ايه؟ فاكرين الرساله اللي المفروض اي خادم يقول بيها ايه؟ بصالحه ايه؟ مع الله. انا بصالح النفس دي على ربنا تاني. بقول له ايه؟ لا ربنا بيحبك، لا ربنا مهتم بيك، لا ربنا انت غالي في قلبه، انت مهم بالنسبه له. مين قال ان انت عشان حصل تجربه ولا بعد الشر مرض او فقدت عزيز عليك او عندك مشكله ده معناه ان ربنا ما بيحبكش؟ ده انت محبوب جدا. بس بعملها ازاي بقى؟ بعملها ان انا اول رساله ان انا بفرغ له وقتي ومديله اهتمام وحب وقاعد معاه، بحس ان فعلا ربنا بعت له حد. كتير اسمعها من شباب بخدمهم خدمه فرديه يعني يقولوا لي هو انت بتفضي نفسك قاعد معانا ليه؟ عشان بحبك. لان انا ما كنتش حاسس ان في حد لسه بيحبني، فانا بعت له رساله انه محبوب. ان انا فضيت له وقت واهتمام وقاعد معاه ومتعاطف مع مشكلته. باصص كويس ليه. قاعد دايما يقولوا في قعده الخدمه الفرديه احنا في الدكاتره لما تخشوا مكتب دكتور تلاقوا المكتب كده وكرسي كده وكرسي كده بحيث اثنين باصين لبعض. يعني الناس اثنين اللي قاعدين قدام المكتب. في الارشاد النفسي دايما الكرسي يبقى زي اختنا كده، يبقى هي في وشي. ما يبقاش هي باصه الناحيه الثانيه او باصه للحيطه، لا ده يبقى هي باصه. عشان كده نخلي بالنا خصوصا ان معظمكم سنه صغير ان الارشاد النفسي كنز. يعني انت كخادمه ترشدي بنت وكخادم ارشد ولد. لو جالي حد انا ولد او شاب يعني خدمت بنت قعدت ابص في عينيها واسمعها اطبطب عليها يا ساتر وتعيط اعيط ونطلع بقى مش على ابوها هنطلع على المأذون. مش هيبقى ارشاد. علقها بيا والموضوع يتحول من ارشاد روحي لارشاد حاجه ثانيه. يعني انا هضيعها مش هقربها من ربنا او مش هرجعها لصوابها يعني. يبقى غصب عنها ده واحد بيسمعها بيهتم بيها بيبتسم لها بيسال عليها بيبص لها في عينيها بيطبطب عليها يتعاطف معاها. لازم تحبه يعني تتعلق بيه مهما كانت بنت متزنه وعامله. خصوصا ان الانسان وهو تعبان نفسيا بيبقى في حاله ضعف. فبيبقى سهل قوي المشاعر المرهقه سهل قوي انها تتعلق باي حد. المشاعر التعبانه بتبقى عايزه تتعلق باي حد. طيب خلوا بالكم من نفسي كده. فانا بقعد الشاب قدامي كخادم مهتم بيه باصص معاه بسمعه بتوحد معاه الاقي له حاجه تزعل الاقيه زعلان يقول حاجه بتفرح يقول لي ابتسمت تقول له اه طبعا عندك حق فعلا ليك حق تتبسط في الموضوع ده. ليه اتضايق ليه اتاثرت يحس ان فعلا هو محبوب فعلا هو غالي. بعد ما يمشي من عندي ممكن يوميها بالليل مثلا اكلمه في التليفون انا عارف انك كنت متضايق قوي اخبارك ايه دلوقتي مش احسن شويه. تاني يوم الصبح يبعت له رساله تعزيه مقوله ابائيه ولا ايه حلوه معزيه. بعدها بيومين ثلاثه اقول له انا عايز اشوفك تاني اقعد معاك. فيحس بمحبه ربنا ليه متجسده في شخص زي حضرتك او حضرتك. يحس ان الله يسوع المسيح محبته تجسدت فيه. انت بقيت المسيح المتجسد قدام عينيه. هو ما شافش المسيح لما كان عايش على الارض بالجسد لكن شافه في شخص خادم او خادمه زيكم كده. فيحس انه يقول لك انا فعلا هو ليه مفضي نفسه بيعمل كده كل ده؟ اكيد ربنا بعتهولي ده انا من غيره كنت في التجربه دي ولا المحنه دي كنت ضايع. يحس انك انت فعلا بتحبه محبه حقيقيه وفعلا قريب منه وتديله ما نسميه بالمحبه الشخصيه. محبه شخصيه تهتم بيه تحضر اسمه تتابع حالته تقعد معاه تتوحد في عواطفه ومشاعره. يحكوا حكايه لطيفه في الاتجاه ده عن ست مات ابنها بعيد عنكم. ابنها ده كان في اوائل ثانوي كانت اترملت عليه زي ما بيقولوا يعني جوزها توفى وما عندهاش غيره وعايشه حياتها كلها عشانه. والولد ده كان شقي حبتين يعني
انتهت حياته بطريقه مأساويه، انه كان في المدرسه وبينط من فوق السور، فالسور فيه سكان حديد كده، فهو بينط بيبقى عنده احشاء واتمزقت ومات موته بشعه. الست دي اتأثرت جدا ورفضت تقبل العزاء ولا من الكنيسه ولا من الناس، وكانت تعبت شهور يعني مش عايزه تقابل حد، زعلانه من ربنا وبتجدف على ربنا وبتشتم في ربنا. وراح اباء كهنه وما قابلتهمش، ويعني يعني اهانتهم، وراحوا قدام الكنيسه وطردتهم، وراحوا لغايه ما سمع اب كاهن حكيم كده وربنا مالي حب وحكمه ودارس كده حلو، قال لهم انا عايز اروح اعزز يا ابونا، ولا واحنا ما نقدركش، دي ست صعبه ومش عارفه تتعزى وممكن تهينك. قال لهم بس يعني حد يتصل بيا يقول لها ابونا جوه. اتصلوا بيها قالت لهم انا مش عايزه حد، مش عايزه، لا ابونا بس بيقول انه هيعدي عليك كده الساعه. فخبط، فتحت الباب، طبعا ايه شاده نفسها كده وعايزه تبين له يعني ايه اللي جابك يعني. ابونا بالابتسامه كده قال لي انا جاي اشرب كوبايه شاي وهدي، مش هقعد معاك، مش هتكلم في اي حاجه. قلت له تشرب شاي وتمشي؟ قال لي انا هشرب كوبايه شاي. كانت حاطه صوره كبيره لابنها في الصالون كده زي صوره سيدنا البابا شنودة وبابا تدرس اللي وراك، ودي حاجه ضخمه كده. حطها في اوضه الصالون، فقامت تعمل الشاي، رجعت لقيت ابونا باصص لصوت ابنها ده وعمال يعيط. الست قالت له طب بتعيط ليه؟ قال لها اصل ابنك بتقولي كان في اولى ثانوي ولا لا؟ قالت له اه. قال لها اصل انا كمان في اولى ثانوي ومتخيل مشاعرك، انا فعلا حاسس بيك كويس. الست هي كمان بدات تعيط وبدات تهدي في ابونا، خلاص يا ابونا حصل خير ربنا يعزيك شفتك بخير، طب انت زعلان ليه؟ ببعت لكم الرساله دي ليه او بحكي لكم الحكايه دي ليه؟ ان الانسان اللي بيحس ان حد حاسس بيه بيبدا يحس بمحبه ربنا. ان توحد مع مشاعرها. كل جم ايه؟ اصعب حاجه انك تروح لواحد في محنه او مشكله وتديله المسلمات. واحد مثلا ابنه ميت ولا عمل حادثه كبيره ولا مصنعه اتحرق، تروح تقول له كل الاشياء تعمل الخير للذين يحبون الله. يا سلام، ده لو ما رمكش من البلكونه يبقى انسان كريم يعني. مش وقته ولا هيفهم ولا هو مؤهل بالمنشتات الجاهزه بتاعتنا كخدام. ده هو عايز في المرحله الاولى زي ما واحد كان بينزل دم، ما قولوش ايه اللي خلاك تلعب في الشارع وايه اللي خلاك تتخبط، اوقف النزيف بعد نتفاهم بعد كده. يعني اعمل له الغرزتين الاول واربط الجرح وبعدين نتكلم. لما الاقي واحده ولا واحد في مشكله كبيره كده، انا الاول اطبطب واحضن وارسل رسائل محبه واديها اهتمام وبين لها قد ايه ربنا بيحبها رغم كل اللي حصل ده، وبعد كده ندردش بقى في ليه ربنا والتجربه ومغزاها ومعناها والدروس المستفاده. ده يمكن ايه في الحلقه الرابعه والخامسه والسابعه يعني، لكن مش في الحلقه الاولى كده على طول اخش اقول كده. فرساله انت محبوب دي بتتقال بالاهتمام الشخصي، بتتقال بالتوحد في المشاعر، بتتقال في فرق بين التعاطف والتوحد. التعاطف ده تعمله مع شحات في الشارع، يجي يقول لك لله تروح مطلع له ايه؟ ربع جنيه ولا حاجه وتعمل نفسك ايه فييس وتديهوله. تعاطف غلبان، شكله عيان، ده اسمه تعاطف. لكن انت فوق بتعطف عليه. التوحد ده ده نموذج التجسد. ان المسيح لكل مجد نزل من سماء اخلى ذاته اخذا صوره عبد، نزل زي توحد بينا وبمشاعرنا وبارضنا وبترابنا وبمشاكلنا، شبهنا في كل شيء ما خلق الخطيه. ده التوحد. ان الله بكل مجد نزل واتجسد وعاش زينا على الارض. فانا كخادم بعمل هذا النموذج، ان انا بنزل لابني او لبنتي او الطفل واحيا معاه نفس المشاعر والظروف، وكأن انا اللي حصل معاه المشكله. كأن انا المصاب في المشكله، مش بقى ما فوق واقول له لا الف سلامه، لا ربنا يعيننا، لا ربنا معاك. فممكن مسيح كل مجد يفضل في سماء يقول صحيح انتوا غلطانين، صحيح ادم ده عمل فيكم مقلب، صحيح انتوا ربيتوا في عمركم ده تروحوا جحيم، يا نهار ابيض ربنا معاكم. ما عملش كده المسيح. المسيح اخذ ذاته ونزل وفدانا واتصلب عشاننا. تاني رساله انت مهم. دايما اللي بيجيله مشكله انت مهم، اقصد بيها الشعور بالقيمه. في تعبير اكيد سمعتوه كتير قوي مشهور الفتره اللي فاتت اسمه السيلف ايمج. سمعت التعبير ده بجد؟
زمان بقى حاجه اسمها السيلف ايمج، يعني الصوره الذاتيه. سيلف ايمج يعني الصوره الذاتيه. يعني ايه؟ يعني يقولوا في 3 صور. في صوره شخصيتي انا، في صوره الناس شايفاها، يعني انتوا بتقولوا عليا رأي، وفي حاجة حقيقية أنا بقى حاجة تانية، وفي حاجة تالتة أنا عارفها عن نفسي. يعني ممكن انتوا تقولوا عليا كويس وأنا كويس وأنا وحش، أنا فيا عيوب ومزايا، بس أنا شايف نفسي وحش. يبقى في 3 صور مع إن أنا إنسان واحد. صورة أنا واخدها عن نفسي نيجاتيف سلبية، صورتي عن نفسي قليلة، انا انسان ما ينفعش وما اعرفش وما اقدرش وغلبان وقليل وقصير واقرع، صورتي عن نفسي كده. وممكن تكون صورتي الحقيقيه مش كده، وصورتي عندكم صوره ثالثه خالص، حد واخد فكره عني ان انا قديس وبنزل زيت وبعمل معجزات مش عارف انا مش كده خالص. فبيبقى عندنا 3 صور. فلما بيجي لي حد انا عايز افهمه بيبقى جاي عنده شعور ان هو قليل وما يعرفش، وعشان كده هو بيقع. يقول لك انا كل ما اخش مشروع افشل فيه، كل ما اتقدم لبنت ترفضني، كل ما ولد احس انه معجب بيا، احس ان انا بيتهيألي ولا ما عملش اي خطوات جديه، وكل هي حاسه انها ايه؟ انها قيمتها قليله، انها مش مهمه. وظيفتي انا ان انا ازرع فيها اهميه ثانيه، ازرع فيها اهميه، يعني بوضح لها صورتها الحقيقيه. بقول لها مثلا انت في كليه ايه؟ تقول لي في كليه زراعه مثلا. بقول لها انت في سنه كام؟ تقول لي في سنه ثالثه. بقول لها عملت ايه السنه اللي فاتت؟ تقول لي جبت جيد جدا في سنه اولى وجيد جدا امتياز في سنه ثانيه. مش حلوه قوي عشان لازم تعملي حاجات كويسه. تقول لي يعني ده حاجه نجاح طبعا. طب بابا وماما علاقتي بيكون زي الفل، انا بابا وماما بيموتوا فيا وانا بعرف اتفاهم معاهم، اصحاب كتير ليا بيقولوا مفيش فهم مع ابائهم وامهاتهم، بس انا بتفاهم معاهم كويس قوي. مثاليه في البيت اهو. تخدمي؟ تقول لي انا باخد الاولاد بيموتوا فيا. انا ما بروحش مره العيال بتقعد تدور عليا في الكيجي مش عارف ايه ويسالوا عليا وفين ميس فلانه وكده مش عارف ايه. خدمه بالسليم عليك. انت مهمه وغاليه في الكنيسه وغاليه في البيت وغاليه على قلب ربنا وغاليه. فبرجع لها صوره انها عندها قيمه، لان الانسان عاده لما يقف في مشكله بيفقد شعوره بالقيمه. يحس ان هو اسف في التعبير يسموها دونيه. ان هو دون، ان هو قليل، ان هو حقير، ان هو اقل من الكل، ان هو اضعف من الكل، ان هو ما يستاهلش. في منهم بيعملوها في حته روحيه يقول لك انا ما استاهلش حتى محبه ربنا ليا. يقول ربنا بيحب الاشرار والابرار وبيحب الكل، انا ما استاهلش محبه ربنا. يبدا بقى يجمع. ممكن يبقى بالعكس، ممكن يشوف نفسه اكبر من اللازم طبعا، بس دي يعني الحاله العامه الاقل، الحاله الشاذه الاكثر. وساعات اللي بيشوف نفسه اكتر بيبقى ديفنس ميكانيزم، يعني هو من جوه حاسس انه قليل فبيبين للناس انه احسن منه. بيحاول يبين للناس انا افضل منكم، انا بقى احسن منكم، عندي مواهب احسن منكم، عشان يخبي شعوره الداخلي بالنقص. وظيفتي انا في الخدمه الفرديه ان انا بقول له انت مهم، انت غالي، انت قيم في البيت وقيم في الكنيسه وقيم على قلب ربنا. انت عارف غلاوتك على قلب ربنا دي تساوي دم وانسفك على عود الصليب. عارف في كل مره بتروح تاكل جسد ودم المسيح في الافخارستيه في التناول، ده يعني بيديك اهميه قد ايه في حياتك. اللي انت بتتقابل مع المسيح جسد ودم، اللي بلحم ودم المسيح بيبقى متجسد على المذبح في كل قداس. شوف انت مهم ازاي ان المسيح كل قداس تتناول جسد ودم. انت مهم ازاي ان ربنا بيديك سر توبه واعتراف، ان كل ما تغلط عندك باب التوبه مفتوح طول الوقت طول عمرك لغايه ما تطلع السما تقدر ترجع لربنا وتعتذر وتتوب وتفتح صفحه جديده، ترجع كده ابيض زي حاله المعموديه اللي اتولدت بيها من جديد. كل ده رسائل بتديله شعور بالقيمه. هو حاسس انه خاطي وانه فاشل وانه ضايع وانه ساقط وانه انا برجع له شعوره بالقيمه، ان انت مهم وغالي وعندك قيمه. مهم قوي وانت بتخدم تحسسه حته ان هو مهم. كتير مننا بيجيله مشاعر ان هو لا يستحق ومش مهم، وساعات بتختلط المشاعر النفسيه مع الروحيه. يفكر ان هو كده انسان روحي، ان هو حاسس انه حقير ومرزول وغير مستحق، بس دي لو عن اراديا تبقى روحيه، لكن لو لا اراديا او اكتئاب او حزن ما تبقاش روحيه، تبقى ضعف نفسي او اكتئاب نفسي او مرض نفسي.
طب اقول له انت محبوب، انت مهم. ثالث حاجه انت هايل. الرساله اللي بعد كده اقصد بيها التشجيع. دايما اللي بيقول لنا في الخدمه الفرديه بيبقى عنده احساس مستمر، يقول لك انا ما عنديش حاجه خير، ما عنديش حاجه حلوه بعملها، ما بعرفش اعمل حاجه، انا فاشل فيها. عنده احساس انه ضايع وتعبان وفاشل، عشان بيبقى مثلا قرار ما توفقش فيه، او سنه ما نجحش فيها، او مشكله ما مش عارف ايه، او حاله مش عارف مرض او وفاه او بتاع، تحس الحياه كلها سود. وظيفتي ان انا اشجعه، اطلع منه يعني الايجابيات اللي فيه. ادور اقول له فاكرين مثلا في يوحنا 4 السامريه المسيح عمل معاها ايه؟ قعد يقول لها ايه؟ انا عايز اشرب، انت معاكي ميه، بالصدق اجابتي. يكبر واقف مع واحده عاهره مكسوفه تخرج الا في عز الظهر عشان ما حدش يقابلها ويلسن عليها، والعيال ما تخبطهاش بالطوب وهي ماشيه عشان كانت ست بيتريقوا عليها في الشارع. المجتمع اورشليم ده قريب من الاحياء الشعبيه عندنا في مصر دلوقتي، لو حد ماشي وعليه عبيط ولا عليه مش عارف ايه، الناس بتتريق عليه وتوشوش عليه وتتكلم عليه، فخارجه في وقت عشان ما حدش يبص عليها خالص. لقت المسيح محترمها مع انها امراه، وفي هذا الزمن ان المراه كانت اقل من الرجل، كانت ست سامريه ده بديها برضه اقل، وعاهره او عنكم يعني زانيه برضه ده اقل. كل ده ولقى واحده بيقول لها بالصدق اجابتي، بالصواب اجابتي، انا ما اديني اشرب، واقف محترمها، عمل معاها حوار، اتكلم معاها، اهتم بيها، مهتم بيها لوحدها، حولها للتشجيع من زانيه عاهره لقديسه مباركه. القضاة 6 مثلا جدعون نموذج الانسان الضعيف، المسيح عمل فيه ايه؟ قال له تعالى يا جبار البأس. قال له يا رب جبار بأس ايه؟ ده كان مستخبي ورا شجره وحاسس انه قليل وازعج وقصير، وقال له يا رب ده انا اضعف واحد، اقل واحد في العشيره، وعشيرتي هي اقل عشيره في العشائر كلها. يعني انا عشيرتي هي الذله وانا اصغر واحد في العشيره، انت مختار اقل واحد في اقل عشيره. بتقول لي انت جبار بأس، جبار من ايه؟ فين الاماره؟ رفع فيه وكبره. وظيفتي ان انا اقوم بدور المسيح لكل مجد كده، اكبر النفس. بس في شويه قواعد كده عشان ايه؟ ما يبقاش بنفتعل يعني. في علمة نفس برضه امريكيه، حاله التشجيع عامل زي ما تحط سكر في القهوه. هم هناك ما يشربوش شاي، يشربوا قهوه، هي نسكافيه يعني. بيقول لك لما تجيب كوبايه نسكافيه كده تحط معاها معلقه سكر تتشرب. لو حطيت معلقتين ماشي، 3 في ناس بتحبه كده، 4 الصعايده يقول لك حلو. لكن لو حطيت 10 معالق كوبايه صغيره تنوع، يبقى طعمها وحش. يقول لك التشجيع عامل زي انت بتحط سكر في القهوه، فلازم يبقى بمقدار مناسب متدرج. يعني ما يجيليش حد ما فيهوش حاجه وانا اقول له انت هايل وجميل، لازم اقول له على حاجه هي فعلا فيه. يعني اقول لها مثلا ايه؟ انت احنا اتفقنا الساعه 1 جيتي في مواعيد بالظبط، واضح انك دقيقه وبتيجي في مواعيد، دي حاجه ايجابيه وحصلت فعلا، انا مش بقول لها حاجه ما حصلتش. بقول لها اختيارك لقصه شعرك لايق على وشك، اختيارك للبسك منمق ومنسق ومهذب. انا كده بديله رساله ان هو انسان منمق ومهذب ومنسق. الحاجات دي اقول له انا مثلا لو حد من الكنيسه عندي اقول له انا سمعتك في اسبوع الاعلام وانت بتقول لحن، ولا بتقرا مثلا بتركب مزمور ولا مش عارف ايه، انا فرحت قوي، انا صوتك حلو قوي. حاجه فعلا عملها صادقه وحلوه، يبقى انا بشجعه تشجيع. حاجه فيه موجوده فعلا وصادقه بجد. فانا بعمل ايه؟ بيقولوا كده ان التشجيع للنفس عامل زي الميه للزرعه. يعني لو زرعه كده ايه دبلانه وتعبانه وسقيتها ميه تنتشر، انت بترفع النفس تاني. وظيفتي كخادم خدمه فرديه ان انا اشجع النفس، ارفع منها، اعلي من شأنها. هي حاسه بعدم القيمه وعدم القدره وعدم القوه، انا اديله شحنه ايجابيه، اشحنه باتجاه الايجابي، اقول له كلام انت غالي وانت مهم وانت فيك صفات ايجابيه، الصفات تكون فعلا فيك بدون مبالغه، عشان لو بالغت اوصل لاثر عكسي. احكي لكم على حكايه عشان تفتكروا الموضوع ده. مره جمعني قاعده مع استاذ في طب عين شمس، راجل كبير في السن والمقام عني كتير يعني. تعرفت عليه الكلام ده من سنه يعني. فبيقول لي اسمك ايه؟ فقلت له حضرتك مع غني عن التعريف انا عارف حضرتك استاذ جهاز هضمي مشهور في طب عين شمس.
فجامعتنا قاعده بيحكي معايا بيقول لي على فكره انا بحب المسيحيين قوي. قلت له حضرتك بتقول لي كده مجامله يعني اشكرك. قال لي لا لا انا بتكلم بجد انا ممكن ما اقابلكش مره ثانيه بس انا فعلا بحب المسيحيين يعني. يا عم تشكر كتر خيرك. بس ممكن اعرف السبب؟ قال لي احكي لك. بيقول لي ايام هو راجل فوق ال 60 تقريبا فايام ما كان هو في بكالوريوس طب كان في نظام بيعملوه ان اساتذه الطب عين شمس يروحوا يمتحنوا بكالوريوس طب في قصر العيني واساتذه قصر العيني يروحوا يمتحنوا بكالوريوس طب عين شمس عشان نوع من المصداقيه وما يبقاش في حد يعرف حد كوسه ويعمل يعني مصداقيه في الدرجات وبتاع. فبيقول لي انا ايامي جالنا من قصر العيني استاذ كبير اسمه فتحي اسكندر. دكتور فتحي اسكندر ده كان رئيس مجلس اداره مستشفى السلام المهندسين لو تسمعوا عنه واتنيح من كام سنه. كان بيعالج سيدنا البابا وكان شخص مرموق يعني مهم ناح من 3-4 سنين. دكتور فتحي اسكندر ده كان مشهور انه استاذ جراحه في قصر العيني بس استاذ جراحه شاطر قوي فبيسال اسئله صعبه قوي. فبيقول لي اول ما عرفت ان هو جاي يمتحننا انا ما خفتش عشان مسيحي ولا مسلم انا خفت عشان هو بيسال اسئله صعبه لانه راجل شاطر قوي. فيقول لي انا دخلت صميميها وقلت خلاص التقدير راح التعليم في الجامعه راح مستقبلي راح فاسمعني سؤال ما اعرفوش واطلع فاهم امر عيشي. يقول لي دخلت بالمريض بتاعي يخش بالمريض كده عشان في الامتحانات عشان يسالوا اسئله يطبقها على العيان امتحان عملي يعني شفوي عملي. دخلت بالمريض بتاعي ودخلت قدام هيئه الامتحانات كبيرهم دكتور فتحي اسكندر قال له اكشف لي على غده معينه في الرقبه هنا سال الدكتور ده فجي حط ايديه كده عشان يكشف عليها لسه بيحط صوابعه فقال له تعالى هنا بس استقبالي راح بيقول لي يعني لولا مسكت نفسي كنت عملت على روحي حسيت ان انا ضعت يعني قلت له انا مش قادر قال لي انت بتلعب بيانو؟ قال لي مش بلعب بيانو بس حط صوابعك خطه ممتازه حط الجراح انت جبتها من اول مره ومن اول ما لمست العيان جبت الغده اللي انا عايزها انا هديك الدرجه ان هي تبقى دكتور شاطر قوي. خدت العيان بتاعي وطلعت جري بس بيقول لي انت بتقول عليا دكتور مشهور وشاطر بقول له طبعا حضرتك راجل قامه كبيره في الطب يعني. قال لي بسبب تغيير حياتي ده كله كلمه التشجيع اللي قالها الدكتور فتحي اسكندر من سنين. انا لو في اي سبب نجاح لحياتي بسبب كلمه الدكتور ده نتيجه منه بشهاده من دكتور كبير زي كده بيقولها لي في مجالي بيقولها لي بالطريقه اللي قالها لي دي فرقت في حياتي وغيرت مجرى حياتي كده. عشان كده خلوا بالكم ان كلمات التشجيع قيمه جدا. وانت كخادم خدمه فرديه اللي جاي لك يبقى عطشان تشجيع. سامع في البيت وفي الشارع وفي الكنيسه وفي كل حته كلام ايه؟ في البيت يقولوا انت زفت وفي الكنيسه يقولوا انت خاطي. يبقى عم اروح فين؟ هنا زفت وهنا خاطي اروح اموت نفسي. ولا بيسمع كلمه حلوه في الكنيسه ولا بيسمع كلمه حلوه في البيت. فبيبقى عايز ينتحر. فلو ما دي كمان عندك انت كملتها لا هيطلع ينتحر بجد. فلازم يسمع عندك انت كلمه تشجيع، كلمه انت هايل انت برافو انت ممتاز انت ايجابيات 1 2 3 عندك حاجات حلوه كتير في حياتك. تنتشي كده كانك ايه سقيت شويه ميه لزرعه جبلانه تلاقي النفس عماله تنتشي كل قعده تقعدها معاك تسقي شويه ميه بشويه تشجيع حقيقي بصفات حقيقيه دي تلاقي مليان ويكبر النفس بتاعته. اخر حاجه عشان ما اطولش على حضراتكم انت موهوب. يعلمونا حاجه حلوه قوي يقولوا اهم موهبه في اي خادم موهبه غريبه قوي هي موهبه اكتشاف المواهب. سمعت عنها قبل كده؟ موهبه اكتشاف المواهب. يعني انا جاي لي حد يقعد معايا في خدمه فرديه او بزوره في افتقار او بعمل معاه حاجه لازم اتوقع نفسه بان انا اكتشف مواهب. اقول له انا شايف فيك ايجابيات كذا وشايف فيك ميزات كذا انت شكلك مش عارف ايه. يقعد معايا مثلا يجيب ماسك ورق مثلا اقول له ايه الورق ده؟ يقول لي ده شخبطه كنت بشخبطه وانا نايم في البيت. يقول له ليه كده؟ ده رسمك انت؟ يقول لي اه رسمك. بترسم حلوه. يقول لي لا دي شخبطه بس انا عامل في البيت ده حتى انت بتورينا يا عم. لما تيجي تعمل لنا مجله خالص اللي ترسم لنا رسومات اللي بنعملها مش عارف ايه. لما تيجي تساعدنا في احنا طالعين مؤتمر ما تعملناش شويه حاجات تعلقها في قاعات الاكل وقاعات المحاضرات في المؤتمر. يبقى انا اكتشفت هو جاي دبلان وحزين ومنتفع. حاجه ثانيه بتدلوها برضه من ضمن الحاجات النفسيه ان اللي عنده مشكله يقعد يلف في دايره مغلقه ومشكلته باستمرار. فانا كل شطارتي كبتاع علم نفس او بتاع يعني خدمه فرديه ان انا بكسر الدايره دي واطلعه بره الدايره دي اطلعه لحاجه ثانيه. فلو لفت نظره الموهبه او لحاجه هو بيعرف يعملها هو هيطلع بره الدايره دي.
الدايره المغلقه اللي عمال يلف فيها يلف فيها يلف فيها يلف فيها. فانا بقصده هذه الدايره دي، انا بقول له ايه؟ طب ما تيجي تساعدنا في المؤتمر. انا عمري ما خدمت ولا يا عم ما قعدتش لك، انت تيجي توعظ تدينا شويه لو حاجه، انت تيجي تعمل قداس انت بس هتساعدنا مش عارف ايه. يقول لك يعني انا اعرف اعمل كده، يعني فعلا هتفيد، يعني فعلا انتوا عايزينها. انت قلت له انا كنت نفسي الاقي حد يعرف كده حاجه بخط كويس بس تعرف تقراها. في مقالات لعم رموز الاسود، في مقالات لمارس حق السورياني، في مقالات اديها لك كده في ورقه وانت تعملها لنا بطريقه منمقه ماشيه مع موضوع المؤتمر. بجد بجد يا استاذ، بجد يا ميس، بجد يا مش عارف ايه، بجد ليه لا؟ يفرق، ياخد من عندك مكسور بدل ما كان جاي مكسور النفس وحزين، يطلع من عندك حاسس انسان موهوب، عنده مواهب، عنده قيمه. ما انساش وانا في اولى او ثانيه اعدادي، الكلام ده من قبل التاريخ يعني، الموضوع ما كانش اتولد يعني. فجالي دور كده عيا وقعدت اسبوعين ما اروحش المدرسه ولا الكنيسه، فالخدام بتوعي كانوا يزوروني في البيت. الخدام بتوعي كانوا طلبوا في المدرسه ساعتها يعني. فانا كنت قاعد اسبوعين في البيت وزهقان ومضطر ما اخرجش وبخلص كل اللي ورايا وعندي وقت. فوالدي كان عنده دوسيهات الورق بتاعت زمان دي، الكرتون دي. خدتها وقعدت اقصقص منها ومش عارف ايه، وعملتها ماكيت للكنيسه. قعدت اقصقص واجيب لزق ومش عارف ايه، وعملت كنيسه بالكرتون يعني. كنت حاططها على كنت حاططها على الترابيزه وهم جم ببصوا كده، وبعد ما قعدوا سلامتك وعمل ايه ومش عارف ايه، ايه مين اللي عامل دي؟ بقول لهم دي لا كده انا زهقان بتسلى يعني. انت اللي عملت المعامله اللي عملت انت تنفع يا ابني كده تساعدنا في مشروع التخرج في كليه الهندسه. قلنا يا عم هندسه ايه ده ورق وكرتون وعرض يعني، ده في ناس في كليه البكالوريوس هندسه ما تعرفش تعمل ايه بتعمله. انت عملت باكيت حلو قوي، ده في ناس قسم عماره ما تعرفش يعني يشجعوا ويطلعوا مواهب فيا انا ما كنتش عارف ان انا موهوب. انا فاكر ان انا بهبل او بعك يعني، بس هم قالوا لي لا دي موهبه. هم ناس بقى في هندسه قسم عماره فاهمين يعني ايه ماكيت ايه مقاييس ومعمول صح، وقعدوا بقى يتناقشوا معايا انت ليه عملت دي كده، انت بتعوض اثنين مناره. بقول لهم مش لاقي حاجه، ده كرتون لما كونته قوص انت لما تيجي تحطه جنبها مش عارف ايه، ما تيجي نعمل ايه. خد الموضوع سيريس كده وانا في اعدادي وهم كبار في الجامعه. حسيت ان الخدام بتوعي ايه، حسيت ان انا بعمل حاجه ليها قيمه، حسيت اني فعلا موجود، فعلا ليا قيمه في الحياه، فعلا ان الناس دي حسستني فعلا بقيمه مختلفه ما كنتش متخيل ان انا عندي هذه القيمه يعني. عشان كده شطارتك انك تكتشف مواهب الاخرين، تكتشف مواهب ولادك اللي بيجوا ياخدوا خدمتك الفرديه. ممكن يبقى جاي مكسور النفس، انت تطلعه مرفوع النفس، انك تفهمه انه محبوب، انك تديله محبه شخصيه، وتفهمه انه مهم، انه عنده قيمه مش صغير ولا حاجه، قيمته عند ربنا وقيمته عند الناس كبيره، وتفهمه انه هايل بالتشجيع المتزن اللي بصفات حقيقيه هي فيه فعلا، وتطلع منه المواهب اللي تخليه يحس بقيمته النفسيه. وهو قاعد معاك هيعمل 3 حاجات، هيعمل تفريغ، هيفضي شحنه سلبيه، هيرجع عليك يعني معلش بس نفسيا يعني نفسيا. وساعات بيبقى عضويا، ساعات في ناس لما بتتضايق بيحصل عندها ريفلكس ترجيع يعني، فممكن يعني. وهيفضي شويه تاني. هقول لكم على حكايه طب بما انكم بتوع علم نفس. مره في شاب كان كل ما يروح يتقدم لبنت يرجع عندها اتصالات. صدقوني مش هزار، قصه حقيقيه حكاها لي دكتور علم نفسي، دكتور سايكاتري. فبيقول لي قاعد جنبي بعد 3 4 عرايس لما ذروه الدنيا عن 3 4 عرايس، كل ما يخش في الجد ويقعد خلاص يجي يجيب الصينيه مثلا الناس بتاكل. طبعا الناس تقول لك لا ده مؤلم ده عملها هنا، ومن بعد ما يتجوز البنت تعمل فيها ايه؟ فيغلوشوا معلش يا حبيبي حصل خير وايه ده انت كنت ايه مش عارف ايه، هم عارفين انه هيعملها يعني. بعد كده ده مره اتعلموا طبعا. فالدكتور دكتور نفساني يعرف هي القصه. فقعد يدور وقعد معاه يقول لي حوالي 20 جلسه يديله ادويه وبتاع لغايه ما عرف مصدر الموضوع ده. ان هو صغير شاف والده ووالدته بيمارسوا العلاقه الجسديه، كان طفل عنده 7 8 سنين، ومره كده ظبطهم يعني بيمارسوا العلاقه، فاتحفر جواز دي فكان عنده قرفه من العلاقه الزوجيه. فهو ريفلكس غصب عنه رافض الجواز بس مش عارف يعبر، او مش يعني مش عارف يقول ضرب كده بالبق انا مش عايز اتجوز، او انا مش خايف من الجواز، او انا مش عايز امارس العلاقه دي لاني مش بحبها. فكان بيعبر عنها بالطريقه دي. فممكن الناس ترجع عليك بقى كده. تاني حاجه الكراكيب، ان الواحد يبقى عنده جواه كراكيب
من التربيه ومن البيئه ومن المحيط حواليه ومن اصدقاء سوء ومن ناس حواليه ومن ناس بترمي جواه كلام سلبي، فبيفضي الكراكيب دي بتنضف له كده ايه؟ لوح ازاز، شبشب قديم، مش عارف مرتبه مركونه، ملايه مقطعه، كنبه، رجل كرسي، كل ده ايه؟ تحاول تشيلهم من نفسيته. ثالث حاجه بتخرجه بره الدايره اللي هو عمال يلف فيها، انك تكتشف موهبه، تكتشف في حاجه ايجابيه تلفت نظره لشغلانه يعملها، الحاجه تطلعه بره دايره انا تعبان، انا زعلان، انا موجوع، انا تعبان، انا زعلان، انا موجوع، انا لا تاني تعالى نطلع بره شويه، انا دي شوف حاجات ثانيه محتاجه دي. النهارده انا اخر مره اشوف حضرتك فيها، هيبقى في محاضرات مع ناس اخرين افضل مني بكتير. بس انا بدي نص الدرجه على واجب هديهولكم النهارده. يعني انا اديت 4 محاضرات والخمس ورقات اللي مطلوبهم منكم دول هم عليهم نص الدرجه، والاربع محاضرات اللي اديتهم عليهم نص الدرجه الثانيه. عايز نعمل بحث عن محاضره النهارده اللي هي اهداف ارشاد المسيح. بس عايز نستعين بانجيل معلمنا ماري يوحنا ب5 شخصيات في انجيل معلمنا ماري يوحنا. شخصيه نيقوديموس كنماذج ناس المسيح بكل مجد خدمهم خدمه فرديه. نيقوديموس سمعتوا عنه؟ اغلبكم مسيحيين انا عارف. نيقوديموس ده في انجيل معلمنا يوحنا الصح الثاني. السامريه، المولود اعمى، المخلع وبعدين مولود اعمى، وبعدين العازر. عايز نعمل بحث عن اهداف الارشاد المسيحي مستعينين بانجيل معلمنا يوحنا في 5 شخصيات: نيقوديموس، السامريه، مخلع، مولود اعمى، العازر. فيما لا يقل عن 5 صفحات، يعني ربنا يفتح عليه يكتب اكتر ماشي، بس ال5 صفحات مرات. يعني خمس شخصيات 5 صفحات، بس نطلع منها المسيح كان قاعد معاه بيعمل 4 ولا بيعمل 2 من 4 ولا بيعمل 1 من 3 ولا بيعمل 7 حاجات اللي اتكلمنا عنهم النهارده. عمل المسيح ايه مع نيقوديموس وايه مع السامريه وايه مع المولود اعمى وايه مع المخلع وايه مع العازر.